بمناسبة حلول العيد الوطني الصيني، أعرب عدد من كبار الشخصيات الأجنبية عن أطيب التمنيات للشعب الصيني. أود أن أهني الشعب الصيني. شهد العالم كله الإنجازات المجيدة التي حققتموها في السنوات الأخيرة، وأقدم أطيب تمنياتي وأعرب مرة أخرى عن احترام الشعب الكوستاريكي وإعجابه للشعب الصيني. تتبادل وتتعلم بيرو والصين من بعضهما البعض من حيث الثقافة، وتزداد وتتكثف التبادلات والتعاون بين البلدين. أنا ممتن جدا أن تتاح لي هذه الفرصة كي أعرب عن أطيب تمنياتي للشعب الصيني. فللشعب الصيني والقيادة الصينية كل التمنيات بهذا العيد الوطني وبكل السنوات القادمة.